لك هذا احمد وين راح؟ صار لي ساعة ادور عليه وماكو، قال لي هسه اجي. لو بس اعرف وين راح. هسه وين انا القيه؟ خلص هذول الجهال، بلكت الله شافوه فات منه. عيني يا ولد ابو المعزوفه، بس نصلنا المعزوفه خلينا نحكي وياك، على كيفك ويانا عمي. ايش بيك زعجتنا؟ اعصابك عمي، انا ما رايد منك شيء، بس اريد اسالك على ولد فات من نايه. الدعبل من نايه. حبيبي شنو الدعبل؟ وش قايل لك انا يا معود؟ ايه يا ربي والله جهال. ما جيت. لا والله صدق تحكي؟ والله يلا تعال. جيت.